ما هي أحدث وأفضل طريقة لتصليح اعوجاج العمود الفقري. في الفترة الأخيرة حصل تطور هائل في العلم والتكنولوجيا ووسائل إصلاح اعوجاج العمود الفقري، وبقينا فاهمين أكتر طبيعة هذا التشوه وإزاي نصلحه. عرفنا أن هذا التشوه ليس فقط انحناء جانبي العمود الفقري، ولكن ده تشوه ثلاثي الأبعاد وفي لف ودوران للفراغ، وبالتالي عملية الإصلاح ثلاثي الأبعاد للعمود الفقري تعتبر من أحدث الطرق الناجحة لإصلاح اعوجاج العمود الفقري للحصول على أفضل نسبة تصليح وأفضل نسبة أمان.